صباح جبر الخواطر عليكم. مقولة اسعى يا عبد ونسعى معاك. المقولة دي لو حقيقية والناس بتنفذها صح الموضوع كله هيبقى جميل. احنا من صغرنا ولاد البلد كده اللي في المناطق اللي هي تعتبر شعبية والناس اللي بتبني نفسها وبتكافح من صغرها. من واحنا صغيرين كده كنا نبقى في المدارس ونيجي الاجازة ننزل نشتغل. مش عيب، ايه المشكلة؟ انزل اشتغل واسعى وجرب، تعلم شغلانة، تعلم حاجة، ايه المشكلة؟ وكنا بنواظب مع شغلنا في المدرسة ومتننا كده ماشيينهم مع بعض. اولا بتستفيد ان انت بتشيل مسؤولية، بتتعلم حاجة ايا كان بقى الحاجة دي، صنعة، سواقة، تجارة، ايا كان الحاجة دي. المهم ان انت متقعدش كده خالي، تطلع وتكبر وطموحك يكبر ويبقى عندك مسؤولية ان انت تقدر تبقى مسؤول عن بيت وأسرة وكيان وناس شغالة معاك. ممكن يبقى مصنع، ممكن يبقى محل كبير، ممكن تبقى شركة. ايه المشكلة في كده؟ يا جماعة الكل يشتغل والناس تشتغل، والله العظيم الشغل كتير. ومش عيب اما يكون واحد معاه مؤهل عالي او مؤهل متوسط ويقول لك اصل انا ما ينفعش امسك مقشة، ما ينفعش ان انا اشتغل شغلانه مش هي. ليه؟ ما فيهاش حاجه، شغلانه حلال كويسه ما فيهاش اي شبهه، ربنا هيبارك لك فيها. والله صدقوني الشغل البسيط والشغل اللي بكفاح والله العظيم ربنا بيبارك فيه جدا وبيكفي وبزياده كمان. صباح الخير عليكم، صباح الفل.